الصبر هو يعطيك القوة ويعطيك الشجاعة. الحمد لله هدف جميل ونهدي للشعب الجزائري. وين قبل ما تجيني كرة كي عملت contrôle شفت الحارس راجع يجري المرمى وديت décision باش شوت. الحمد لله ربي وفقني ونهدي هذا الهدف للشعب. عشت مرحلة صعيبة، الحمد لله الشكر لله أولا، الشكر لوالدي والعائلة تاعي الكل اللي يوقفوا معايا، خاصة الشعب الجزائري. رسالة للشباب نقول لهم صبروا وخدموا باش تنجحوا، parce que الصبر مليح. الحمد لله كما شفتوا وين فت على مراحل صعبة، mais الحمد لله يا ربي وين الصبر هو يعطيك القوة ويعطيك الشجاعة. الله يحفظك.